ما هو الإسلام؟ الإسلام ليس كلمة تقال باللسان، والدعاوي لا تغني عن أصحابها شيئا. الإسلام استسلام لله بالتوحيد، وانقياد له بالطاعة، والبراءة من الشرك وأهله. الإسلام يعني العمل بمدلول الشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وكم من يقول هذه المقالة وهو يعبد غير الله، يطوف حول القبور ينادي غير الله، وكم من يقول لا إله إلا الله ويشهد أن محمدا رسول الله ولا يعمل بشيء من ذلك ويترك جنس العمل مطلقا. وفي من يقول هذه الكلمة وينطق بها ليلا ونهارا ولا يصلي ولا يصوم ولا يزكي ولا يحج. وكم من يقول هذا وهو يحكم بغير شرع الله، يحكم بالطاغوت، يحكم بالقوانين الوضعية، يظاهر المشركين على المسلمين. وفي من يقول ذلك وهو يتعاطى السحر والشعوذة، وفي من يقول ذلك وفي تصوره واعتقاده ضلالات وانحرافات. الإسلام ليس مجرد قول. نحن نعرف معنى الإيمان بأنه قول وعمل، قول باللسان، قول القلب واللسان، وعمل القلب واللسان والجوارح.